بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. المطرب فقار سعد الحلي، حفيد الفنان سعد الحلي، يقول: من الصعب تقليد أداء سعد الحلي، ولكن من الممكن أن أتأثر به. شكرا. مع العلم طبقة صوتك قريبة لطبقة صوت الوالد الفنان الراحل خالد سعد خالد الحلي. سعد الحلي، الله يرحمه. هي الفكرة حتى وإن كان تقليد، فلذا أسوي شيء حلو، لأن اليوم خلينا نتفق على فد فكرة مهمة بالبداية، إنه سعد الحلي صعب يتقلد. هو ما يتقلد، حتى لو تريد تجيب جزء من عنده بسيط صعب، ومن توصل لهذا الجزء وتقلد جزء من عنده أو توصل لشبه بسيط من عنده، فأنت مسوي إنجاز. متفقين عليه؟ متفقين. يعني سعد الحلي صعب. لونه وفنه وغناه وطريقته صعبة. أنا حاكيها دائما، أقول جيب أي شخص من الشارع خليه يعيش ببيت سعد الحلي سنة، مو هواي، راح تشوفيه هو راح يتأثر طبعا، محبة سعد الحلي، لونه، بغناه، بروحيته، بفنه، بعراقته.